dadku ducada fiican ay wax la isku duceeyaan ay waan hadba u duceynaa u duceeyaa ina ilaahay Soomaalida ilaahay hanuuniyo wadankeena nabad allah ka dhigo ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وذكرنا أدعينينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر الله سامي فهم اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما غليت فإنك تغلي ولا يغلى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعيش من عاديت تبارك ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ونستغفرك اللهم ونتوب إليك اللهم إن عبيدك وابن عبيدك وابن أمتك ناصيتنا بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا إلهي ودك إن نبضح كنّي سومالي إلهي سهلوني إلهي معرتي لبعتها نقد القارو سومي فهمي وأدعي وأنا ضدنا عدوكم منه ما شاء الله ها إلهي سومالي بينه بإيجو إداري دين تسوي قانا إنتو على قلبي يسوي نظيف بيها سومالي من كان مركو هذا انا كان اله نقولوا لا هذا نوع اخبره لكن وانين قلبي في عن ومعنى قلبي سوى قلبي سليمه وانين دين صبرتي وانين معنى اي شيء وحصبرتي لكن اصير الهي محل فرج في عنه وفرو